مالك يا فايق؟ انا قلت ان انت هتختفي كام يوم لحد ما الدنيا تهدى. لا، ما هو انا لو اختفيت هثبتها على نفسي وبعدين الكلام هيكتر. مفيش اخبار عن عبده؟ بيقولوا مرمي في المستشفى ما بين الحياه والموت. طب وافرض بقى جاب سيرتك؟ يجيب هو بالكلام، المهم يثبت. انا فايق الفايق، عندي مليون شاهد يقول ان انا كنت بعيد ساعه اللي حصل. يعني انت مرتبها كويس. وبعدين عايز اقول لك على حاجه، عبده مش هيجيب سيرتك خالص. ليه؟ اولا هيبقى عارف ان كلامه في الهوا، ثانيا هيبقى عاوز يعرف مني مين اللي زقنا عليه. هتقول له يا فايق؟ لا ما تخافيش، عبده بعد اللي حصل له مش هيبقى قادر لا يهش ولا ينش، وبعدين عارف ولا ما عرفش مش هتفرق معاكي. ماشي، اما نشوف. هدوم يا ست الكل، وانا في الخدمه. خصوصا بعد اللي حصل لعبده ده، في ناس كتير هترمي بلاها عليكي. لا بقول لك ايه، اوعى يكون عندك عشم تحل محل عبده يا فايق. ما انا مش هطلع من حفره اقع في تهديره. لا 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 انا مش غشيم. بعد اللي عملتيه مع عبده ده ما احبش اخد مكانه. انا قصدي يعني لو عوزتني في اي حاجه انا تحت امرك، بس نتفق ونتقاول ونخلص وكله بتمن. ايوه اظبط نفسك كده. روح انت بقى خد لك كاسين على حسابي واطمن، يوم ما عاوزه اي حاجه مش هلاقي ابدع منك يقوم بيها. ماشي يا ست الكل، بالاذن.